بالبداية كنا قاعد نقول هل أنت من الناس اللي يعتذرون ولا يكابر على الاعتذار؟ بعدين قمنا نقول لو تبي تعتذر من نفسك شنو بتقول؟ أنا آسف حقي وبحقي لأني أكمل. وسمعت منكم إجابات كثيرة، ولكن الأهم أنت قاعد تعني الاعتذار حق نفسك فعليا؟ يعني اليوم احنا ندري بأن اللي يعتذر حق نفسه عن شيء غلط سواب حق نفسه ما يريد يكررها مرة ثانية. مو اعتذر لي علشان اطبطب علي علشان اقنع نفسي اني قوي، بعدين بعد فترة ارد اسوي نفس الغلط مرة ثانية ولكن بشكل ثاني. اهم ما في اعتذارك لنفسك هو قناعتك التامة بانك تستحق هذا الاعتذار، وبان اي شيء سيء صار لك انت ما تستاهله. وهذه النقطة اللي ابي اوقف عندها بشكل فعليا مهم، لانه وايد قاعد يضايقني لما اسمع شخص يقول قلعتي وزين يصير فيني وأنا أستاهل. لا أنت ما تستاهل، ولا مو قلعتك، ولا مو زين يصير فيك، ولازم تكون آسف حق قلبك وحق مشاعرك وحق نفسك على الأخطاء المتكررة. لا تلوم الناس دائما أن هم قاعدين يضرونك، لوم نفسك بعد لأنك سمحت لهم يضرونك هالكثر، ولوم نفسك أن أنت عطيتهم هذه المساحة، ولوم نفسك لأنك تعشمت فيهم خير، ولوم نفسك أن أنت توقعت أن هم بيكونون أحسن من غيرهم. فإي أنت لازم تعتذر من نفسك، لا تقول قلعتي، لا تبلش بهذا الشعور اللي قاعد تصغر من حق نفسك وقاعد تصغر من شعورك علشان اكتشفت ان في ناس مو كفو. يتعلم بعدين قول آسف، بعدين قول آسف حق المواقف الحلوة اللي رسمتها لهم عبالك ببين بعينهم، بعدين قول آسف حق الثقة العمية اللي كانت لهم، وبعدين انت تعال قول آسف حق كل مرة قلت فيها ان هذا الانسان يستاهل والله ماكو مثله. اعتذر من نفسك عن كل مرة مدحت فيها قدام الناس وغلطتهم. اعتذر من نفسك عن كل مرة انت شديت في الظهر وقلت هذا لام ومثل غيره. اعتذر من نفسك انك جملت صورته وهو قبيح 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 لدرجة ممكن أن تخليك حيل بينك وبين نفسك يحز بخاطرك على نفسك. أنت شفت وكنت تشك أن هالإنسان هذا مو بالنظافة اللي في بالك، ولكن قررت بأن أنت تتحدى نفسك وتقول قدام الكل لا أنا أشوف شيء أنتوا ما تشوفونه، وأنت ما كنت قاعد تشوفه، قاعد تقنع نفسك أنك تشوفه. اعتذر حق نفسك في كل مرة بديت فيها هالناس عليك، واعتذر حق نفسك في كل مرة سمحت حق هالناس انها تتجبر وتقوى عليك وتهينك وتقل ادبها وتوصل لمرحلة من المراحل يظنون بانهم اهم منك واحسن منك وافضل منك، وانهم اذا مشوا من حياتك انت اللي بتنكسر وانت اللي بتتدمر وانت اللي بتتضايق. ايه اعتذر من نفسك لانك وصلت نفسك لهالمرحلة. هذا الاسف اللي من قلبي ينقال والله العظيم، ان في كل مرة في كل مرة دافعتوا فيها عن انسان طلع مو كفو، انت هني لازم تقول حق نفسك انا اسف. لا تعتذر له، ما هو مو كفو مو كفو خالصين. لا ترجع له، لا تبرر له، لا تحط له اي عذر، خله تركه منك. اعتذر من عينك ومن قلبك اللي قرروا انهم يشوفونه بافضل صورة على الرغم من ان صورته كانت مشوهة. وبعدين لملم نفسك، كفاية مضيعة وقت، كفاية بكي، كفاية محاولات بائسة في أن أنت تعاقب نفسك. لا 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 لا، همهم اللي غلطون، وهمهم اللي مو كفو، وهمهم اللي ما اعتذروا، وهمهم اللي جرحوا، وهم أنت اللي تعاقب نفسك. مو منطق يا أخي، مو منطق أبدا. خلاص اعتذر لنفسك، طيب خاطرك، داوج روحك ورفع ايدك فوق حق رب العالمين، وبينك وبين ربك الدعوة اللي تحنن قلبك وتريحه وتبرد أعصابك، وعقبها كمل حياتك. لازم تقول آسف حق نفسك عن كل يوم ضيعته وانت قاعد تحسف على أوادم مو كفو. لازم تقول آسف حق نفسك على كل لحظة ضاعت وانت قاعد تفكر ليش صار فيني كذي، أنا ما أستاهل كذي، أنا أحسن. خلاص هي دوامة وربك رحمك وطلعك منها بأقل الأضرار، كافي خلاص. شنو في أحلى من أن الله يكشف لك أوادم قدام عينك؟ الحق بيوصل لي عندك، طال الزمان ولا قصر. لا تحط حياتك على الهولد، لا توقفها بكي وهموم وضيقة وزعل. ليش؟ أقول لك شيء، لا تدور في أي علاقة من علاقاتك على شخص يشبهك أبداً. دور على شخص يكملك، دور على شخص يسعدك، دور على شخص يرضى بكل النواقص اللي فيك
ويحبك، دور على شخص يتقبلك، دور على شخص ما يشبهك أبدا، أنت ماكو منك، أنت نسخة واحدة وفيك كل هالتميز هذا، كل هالجمال وكل هالإبداع وكل هالحنية وكل هالقلب وكل هالمشاعر، وفوق هذا كله ما تعرف تقول حق هالجمال كله أنا آسف. أعتذر أعتذر. لا تكابر باعتذارك على نفسك وانت تدري بأنك تتحمل جزء كبير من الغلط. أنك تعتذر لنفسك مو يعني أنك تلومها، وأن ماكو منك مو يعني أنك مغرور، بس أنك تعرف قيمة نفسك. عدل عدل.